السلام خوتي المغاربه، بغيتكم تكونوا على خير وبخير بصحة جيده. اليوم المنتخب المغربي غيفوز فوز كبير على منتخب هايتي. منتخب هايتي اللي ما قدمش شي حاجة كبيرة في هذا كاس العالم وغيتقصى وراه خسر جوج ماتشات، وهذا الماتش الثالث يعني ماتش شكلي. يعني المنتخب المغربي غيضرب بقوة اليوم وغيربح بشي 4-0 ولا 5-0 ان شاء الله. واليوم المغرب غيبين للعالم رسالة تحذيرية لجميع المنتخبات العالم بلا منتخب مدرب محمد وهبي غيقدم تشكيلة عالمية. واش غيقدم تشكيلة عالمية للعالم وغيبين بلا المغرب قادم بقوة باش يدي اللقب كأس العالم من أمريكا ويفرح المغاربة، والشعب المغربي يستاهل يفرح بكأس العالم، يستاهل يفرح بكأس العالم، حيت المغاربة الشعب كيموت على الكرة وكيموت على المنتخب وديما مغرب. وإن شاء الله غيكون ماتش كبير مع 11 وغيسالي الماتش مع 1 الليل بالتوقيت ديال المغرب. ونتمناو غير الخير للمغاربة، والمغاربة الصراحة غيحتفلوا ويستاهلوا، حيت المغرب الشعب المغربي يستاهل يحتفل، وكاع اللي كيحقق انجازات المغرب كنشكروه، والله يسهل على الجميع. ونشوفوا خوتي فيديو جديد وديما مغرب.